افتح بقك افتح. ها اهو سفاح سفاح، شايفين يا جماعة الفك بتاعه 6 طن، تخيل بقى دي 6 طن نزلت يعني على اي حاجة. بص تقطع على طول مفيش وقت عنده. ده الاب طبعا شايفين، وده الابن، ودي الزوجة، اسرة يعني مكونة. ارفع هب ها يلا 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 كمان يلا يا وحش هوب يلا 1 2 3 افتح كمان يلا. شايفينها يا جماعه الاسنان بتاعته قويه جدا حاده. ده يا جماعه عايشين على الخضار، خضروات يعني عامة يعني برسيم مش عارف ايه، خضار اي حاجه بياكلوها. طبعا انا زي ما انتم شايفين اهو دي الميه اللي عايشين فيها زي ما انتم شايفين. تعال جامايكا تعال هنا، ها جامايكا. ده بقى لقينا يا جماعه هنا، ده مسلم، ده مسلم مسلم نمر، شكله تعبان نعسان زي ما انتم شايفين كده. تعال افتح ها، شايفين يا جماعه 4 طن 4 طن الطبقه بتاعته 4 طن، تخيل الخط يعني دي كان 4 طن نزلت عليك. اسنانه حاده جدا، القوه بتاعت اسنانه 4 طن. ده يتروع يعني اسره كامله تتكون من اب وام والصغير. ايوه صغير، شوفها ده لسه صغير بقى. ها تعال هجوم هجوم شرس. شايفين يا جماعه خطير خطير خطير. بقول لك انت ما مشيتهاش. لا افتح ها. لا ده 4 طن يا باشا، ده ياكل يبلع كلب، يبلع 10 كلاب مع بعض في بق واحد، ما عندوش مشكله يعني. ده سفاح، ده سفاح جعان عايز ياكل. ها